إنجلش الصف الثالث الترم الثاني يونت 7 conversation time. هلو ماي كيدز، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اهلا بكم في قناتنا قناة طيور الجنة التعليمية. ما تنسوش قبل ما نبدأ لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. النهاردة هنبدأ مع بعض مع يونت 7 اسمها Where are you from؟ Where are you from؟ من أين أنت؟ هنبدأ مع conversation time ونشوف المحادثة بتاعتنا. أول حاجة فيها ايه؟ معانا مجموعة أصدقاء هم موجودين في بيت، هنشوفهم بيقولوا لبعض ايه. يلا بينا يلا بينا. أول واحد بيقول This is the house of my father's friend. This is the house of my father's friend. يعني البيت ده هوت اللي احنا قاعدين فيه ده بيت صديق بابا، صديق بابايا. My father's friend يعني صديق بابايا. مستر وان، صديق بابا اسمه ايه؟ مستر وان. Here are his children، ودولت أطفاله، الاتنين دول أطفاله. Here are his children. Their names are ليوي. Their names are ليوي and Changmin. Their names are ليوي and Changmin. يعني اسمهم ايه؟ ليوي وتشانجمين. طيب دي اسماء صينية، الاولاد دول هيبقوا صينيين وهنعرف قدام دلوقتي كل حاجة بالتفصيل. طيب بعد كده صديقتهم رحبت بيهم وقالت لهم ايه؟ هالو ليوي اند تشانجمين. اهلا بيكم يا ليو انتي وتشانج. طيب بعد كده هيردوا عليها يقولوا لها ايه؟ هالو. ردت عليهم قالت لهم ايه؟ هالو، اهلا بيكم. بعدين سألت سؤال Where are you from؟ Where are you from؟ من أين أنتم؟ Where are you from؟ أنتم منين؟ هيردوا يقولوا له إيه؟ We are from China. We are from China يعني إحنا منين؟ من الصين. We are Chinese. We are Chinese إحنا صينيين. Where are you from؟ وأنتم منين؟ إحنا من الصين وإحنا صينيين. طب أنتم منين؟ هيردوا عليهم يقولوا لهم ايه؟ We are from Egypt. We are from Egypt. احنا من مصر. We are from Egypt. We are Egyptian. We are Egyptian. احنا مصريين. احنا من مصر واحنا ايه؟ مصريين. طيب Welcome to Egypt. مرحبا بكم في مصر. بيرحبوا بيهم وبيقولوا مرحبا بكم في مصر. Welcome to Egypt. Welcome to Egypt. طيب قالوا له ايه؟ Thank you. I am happy to be here. Thank you. شكرا لك. I am happy to be here. أنا مبسوط أو أنا سعيد عشان بوجودي هنا في المكان ده. طيب خلصت الكونفرزيشن وهناخد مع بعض دلوقتي الوردز، الكلمات الجديدة. يلا نشوف أول حاجة معانا ايه؟ أول حاجة معانا Egypt. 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 Egypt يعني مصر. Egypt. Egypt. طب لو أنا عايزة أقول أنا مصري نقولها إزاي؟ I am Egyptian. I am Egyptian. Egypt. I am Egyptian. طيب دي اسمها إيه؟ اسمها China. China الصين. China يعني إيه؟ الصين. China. طيب أنا عايزة نقول أنا صيني. أنا صيني نقولها إزاي؟ I am Chinese. I am Chinese. China I am Chinese. طب Egypt I am Egyptian. شطار، برافو عليكم. طيب دي اسمها أمريكا. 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 طب لو أنا عايز أقول أنا أمريكي نقولها إزاي؟ I am American. I am American. I am American. طيب بعد كده دي اسمها ايه؟ فرانس. فرانس. فرانس يعني فرنسا. فرانس. فرانس. فرانس يعني فرنسا. طب لو انا عايزه اقول انا فرنسي، الجنسيه بتاعتي فرنسي، نقولها ازاي؟ I am French. I am French. I am French يعني انا فرنسي. طيب
شايفين الولد الجميل ده؟ الولد ده happy، مبسوط أو سعيد أو فرحان. happy happy happy. repeat after me، قولوا ورايا. happy happy. طيب شايفين الاتنين دولت ايه؟ friends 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 يعني أصدقاء. الاتنين دولت أصدقاء بالإنجلش اسمها friends friends friends. طيب ودي بتعمل لكم ايه؟ hello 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 يعني أهلا أو مرحبا. hello hello. طيب وده اسمه ايه؟ house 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 يعني منزل. house house house. طيب ودولت children أطفال. children children children. طيب where are you from؟ where are you from قلنا يعني ايه؟ يعني من أين أنتم أو من أين أنت. يلا نشوف السؤال بتاعنا. where are you from؟ نقولها ازاي؟ انت كده منين؟ شطار، سامعكم بتقولوا Egypt. نقولها ازاي بقى في الجملة؟ I am from Egypt. يعني نحط قبل Egypt قبل المكان I am from Egypt يعني أنا من مصر. I am from Egypt. Where are you from؟ I am from Egypt. طيب دي اسمها ايه؟ برافو عليكم. China. طيب where are you from؟ انت منين؟ تقولوا ايه؟ برافو. I am from China. Where are you from؟ I am from China. I am from China. طيب قلنا دي اسمها ايه؟ برافو. الشطار بيقولوا أمريكا. أمريكا. طيب نقولها ازاي؟ I am from America. I am from America. I am from America. شطار خالص. طب دي قلنا اسمها ايه؟ شطار فرانس. فرانس. طب انا عايزه اقول انا من فرنسا. Where are you from؟ انت منين؟ I am from. برافو. I am from دي ثابته، بنغير اسم المكان على حسب الصوره اللي قدامنا. I am from France. I am from France. طب لو انا من Egypt I am from Egypt. طب لو انا من امريكا I am from America. ولو انا من China I am from China. برافو عليكم. طيب سؤال الهوم ورك للشطار. Where are you from؟ Where are you from؟ الشاطر هيكتب لي I am from ايه؟ شطار. الشاطر اللي هيكتب لي الإجابة الصحيحة في التعليقات. شكرا لكم يا حبايبي. كنتم مع قناة طيور الجنة التعليمية. ما تنسوش لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.